السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معانا بقى الاندومي الجميل، اندومي التحفة، اندومي المصانع والشركات. اول مرة هنعمله في البيت بالشكل والحلاوة. وطبعا ما فيش اي حد عمل الاندومي بالطريقة دي، لان هي الطريقة الاصلية بتاعت الشركات وطريقة المصانع. اول مرة هتشوفيه مع كوكي معمول في البيت بكل الانواع وبكل الاطعمة اللي انتي بتشتريها من بره وبتجيبيها من بره. شوفي الشكل طبعا ظاهر معاكي اهوت. الشكل نفس الاندومي بالظبط اللي الاولاد بيجيبوه من بره. لا هتدوري ان انت هتبطلي تجيبي اندومي تاني من بره، ولا هتقولي لهم الاندومي وحش ولا حلو. انت اللي هتعمليه على طول. لما تعتمدي الطريقه دي وتعمليها في البيت معايا مش هتبطلي تاني تعملي اندومي. انت ذات نفسك لما بتاكليش الاندومي هتاكليه بالاندومي بالطريقه الجميله التحفه دي. هنا كان في طعم اللي هو اول طعم شفناه مع بعض دوت كان بالكركم وتوابل كده بتجيبيها من عند العطار، تقولي له اطعمه. جميع بقى الاطعمه سواء بالكباب بالشطة بالفراخ، جميع النكهات وجميع الأطعمة بالخضروات، في جميع التوابل عند العطارة بتجيبيها وبتعمليها. أول طعم كان مجموعة من التوابل مع الكركم، أما الطعم دوت كان طعم تاني، بابريكا وحاجات. هتشوفوا معايا في الفيديو بقى لما نخش الفيديو ونسمي ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ونبدأ الفيديو مع بعض ونشوف عملنا العجينة الحلوة بتاعتنا ازاي، ونشوف عملنا بقية المكونات بتاع الاندومي ازاي. هنجيب كده حبايتين من البطاطس، هنقطعهم مكعبات، عليهم بصلتين صغيرين او بصلايه كبيره بس، عليهم 3 4 فصوص من الثوم، وسيبيهم يغلوا ويدوا مع بعض كده لحد ما يستووا تماما خالص، علشان ده اللي هنعجن بيه العجينه بتاعتنا. البطاطس استوت مع البصل مع الثوم، هتضربيها في الكبه علشان تدي شكل العجينه، لان السائل دوت اللي هنعجن بيه الاندومي بتاعنا. بعد ما ضربنا البطاطس مع الثوم مع البصل وسويناهم حلو على النار وضربناهم في الكبة بتاعتنا، هنركنهم. هنجيب كوبايتين من الدقيق، عليهم كوباية من النشا بنفس معيار الكوباية اللي احنا بنعاير بيها، عليهم ذرة من الملح، ونقلب المكونات الجافة كلها ببعضها. وبعد كده ننزل بخليط البطاطس اللي احنا سويناه وسلقناه معاكم ده. قلبي بس المكونات الجافة كده مع بعضها، مفيش اسهل من كده. هتنزلي بخليط البطاطس اللي احنا سويناه مع بعض دوت، بس لازم أن يكون مفروم ناعم. ما عندكيش كبة اضربيه في الخلاط عادي، البطاطس بتاعتك اصلا طرية وهتنضرب بكل سهولة معاكي. عندك كبة حطيه في الكبة واخلطيه زي ما انا خلطته كده، وبعدين انزلي بالدقيق والنشا عليه. لمي العجينة بتاعتك بربع كوباية من الزيت ويطلع معاكي احلى عجينة اندومي. تابعي بس معايا الفيديو للاخر، ما تقطعيش الفيديو، ولايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس والناس كلها تستفيد. ادي ربع كوبايه الزيت او معلقتين من الزيت حسب العجينه بتاعتك لما تلمي بيها العجينه. في تكات كتيره في الفيديو، تابع الفيديو للاخر واعملي لايك وشير للفيديو. واللي اول مره يشوفنا يا ريت ينورنا باشتراكه في القناه علشان يشوف وصفات واكلات كوكي الجميله اللي بتسهل عليكم الحاجات وبتبسط ليكم كل الوصفات. تلمي العجينه بقى بالزيت كده. وبعد كده ايه اللي انت شايفاها دي مكنه، المكنه دي بنعمل بها الشعريه، بنعمل بها المخروطه، بنعمل بها اي حاجه احنا عايزين نعملها بتشكلي بيها. والناحيه التانية بتدي الشكل اللي انت عايزاه للتقطيع اللي انت عايزاه. خلصنا كل كميه الزيت لمينا بيها العجينه بتاعتنا. هنشيل العجينه بقى ونقطعها حسب القطع اللي احنا عايزينها علشان تدي شكل الاندومي. عايزه لايكات كتيره للفيديو علشان الفيديو ده ويوصل لاكبر عدد من الناس، والفيديو ده يترفع وكل الناس تقدر تشوفه. وبشكر كل الناس اللي معايا على القناه طبعا اللي منوريني ومشرفيني، وبشكر كل الناس اللي بيكتبوا تعليقات جميله تفتح النفس. بشكركم شكرا جزيلا على كل الكلام الحلو اللي بتكتبوه، وربنا يسعد ايامكم ويسعد اوقاتكم يا رب ويحقق لكل واحد امنيته. دي المكنه بتاعتنا بقى، قطعنا قطع كده. خلي بالك ان العجينه دي معموله من النشا والبطاطس وفيها يا دوبك حاجات بسيطه من الدقيق. يعني العجينه بتاعتي طريه، هتحطي العجينه كده في الدقيق بتاعي علشان تقويها، علشان تقدر تشكليها بكل سهوله وما تلزقش منك في الماكينه بتاعتك. هتحطيها على الناحية التانية علشان تدي الخيوط الرفيعة اللي انتي بتشوفيها للاندوم. في النص هنا اعرض من كده، طبعا احنا مش عايزين العريضة، احنا عايزين الرفيعة، لان العريضة دي بيعملوا بها شعرية. في حاجات تانية بتتعمل بيها هنعملها مع بعض. طلع شفتي بقى طالعة حبالة هي شكل الاندومي بالظبط.
هتسويه ازاي يا كوكي؟ لسه تابعي بس معايا الفيديو الاخر عشان نشوف التسويه ازاي، ونشوف عملناه ازاي وحطينا له النكهات والاطعمه اللي احنا طعمناه بيها. بصي شكله جميل جدا وتحفه، مفيش اسهل من كده. مفيش بقى حاجه ان احنا نشتريها من بره تاني علشان نحافظ على صحه اولادنا، علشان نضمن لهم السلامه، نعمل كل حاجه ببيتنا، وكلنا بنتعلم من بعض، كلنا بنساعد بعض ان احنا نحقق صحة كويسة لأولادنا، وان احنا نراعيهم ويحققوا كل اللي نفسهم وياكلوا كل اللي في نفسهم، بس تبقى حاجة صحية وحاجة مأمونة انت عاملاها في بيتك. هتخلصي بقى كل الكمية كده. هنسويها ازاي؟ انا حاطة ورقة زبدة زي ما انت شايفة في الصينية، دهناها بحبة من الزيت كده. هتملي الصينية، يا ريت ما تحطيش طبقات كده، لانها الصينيه دي خدت معايا سوا اكتر. هي كانت حلوه وكل حاجه، بس ما تحطيش طبقات على بعضها. حط الطبقات كلها بعيدة عن بعضها علشان تستوي في الفرن بتاعك. وطبعا الاندومي هنا ما بيحمرش، بينشف بس نشفان من تحت ومن فوق، بيدي لون اصفر فاتح جدا. اوعي تحمريه، لانك طبعا لو حمرتيه ممكن يقلب على شعرية. لا، احنا عايزين الاندومي اللي احنا بنشوفه في المصانع والشركات، طالع بنفس الطعم، طالع بنفس النكهة. جربيه ان شاء الله مش هتندمي، وهتعتمد الطريقة وتعمليها على طول. هنا بنخلي العجينة بتتبطط في اول الصف بتاع الماكينة، وبعدين بنوديها للناحية التانية علشان تطلع بالاحبال والاشكال اللي انت شايفاها معايا دي. ضروري الدهنة اللي هي بتاعة الزيت ديت علشان تسوي بيها الاندومي. بتحطيه على الرف الاوسط في الفرن، بتولعي الفرن من تحت وبتهدي الفرن، ما بتعليش الفرن علشان يصفر معاكي بس وينشف، كأنك بتحمصي عيش على الهادي، ما يديش لون بس يدي نشفان ويدي الشكل الحلو اللي انت شفتيه معايا ده. خلاص الصينية دي بقى مع بعض وندخلها الفرن. طلع بالشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. خلصنا العجينه سويناه، يلا بقى نسوي الاندومي كاننا جايبين اندومي جاهز من بره. نعمله ازاي؟ معانا هنا ميه مغليه، نزلنا فيها الاندومي اللي احنا عملناه مع بعض عشان نطعمه كده. تقصريه كده معاكي علشان يبقى حتت زي الاندومي بالظبط اللي بتجيبيه من بره. ده الطعم اللي بقولك احنا شاريينه من عند العطارين. الطبق التاني ده فيه بابريكا، فيه بصل بودر وتوم بودر، معانا كمان كركم، معانا كل الاطعمه اللي انت ممكن تطعمي بيها الاندومي بتاعك. احلى اندومي تجيبيه من بره، لا، كوكي الاندومي بتاعها احلى من اي اندومي تجيبيه من بره. اندومي المصانع، اندومي الشركات، باسهل طريقه ممكن تعمليه في البيت. الوصفه ما خدتش مننا اي وقت، انعملت في 10 دقايق بس، وكانت طعمها فوق الوصفه. انا ذات نفسي ما كنتش مصدقه انها هتطلع بالطعامه والحلاوه دي وبطعم وشكل الاندومي اللي بره، بس طبعا صحي جدا لانك حاجه انت اللي عاملاها بايدك وحاطه لها كل المكونات صحيه. كل المكونات انت عارفه انت حاطه ايه. عشان تضمني سلامه اولادك وصحه اولادك لازم تعملي الاندومي بتاع كوكي وتجربيه وتبطلي تشتري اندومي تاني من بره. هناخد بقى كل المكونات ديت نفضيها في الحله تاني. انا كنت بس بعمل معاكم الطريقه، ويغلي كله كده مع بعضه لحد ما يوصل للسوى المظبوط. بياخد من 3 دقايق ل5 دقايق على النار. هتنزليه وتصبيه في الاطباق بتاعتك وتاكلي احلى اندومي مع كوكي. جربوا الوصفه واكتبي لي في التعليق، وان شاء الله الوصفه هتعجبكم وتنال اعجابكم. ما تنسيش اللايك والشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. ويا ريت الناس اللي منورانا ومشرفونا بتعليقاتهم تستمر في تعليقاتهم، عشان هم اللي بيفرحونا بالتعليقات الجميله بتاعتهم. واللي اول مره يشوف كوكي لازم يشترك في القناه عشان يتعلم حاجات كتيره ويستفيد ويفيد كل الناس بالحاجات الحلوه اللي احنا بنعملها. ادي الاندومي بتاعنا، سهل سريع، كمان وصفة غير مكلفة، كمان وصفة صحية علشان تحافظ على صحة اولادنا وعلى سلامتهم. ده الاندومي مش محطوط له كركم علشان كده هو مدي نفس شكل العجينة اللي احنا عاملينها. اما الوصفة التانية احنا الطبق التاني عملناه بالكركم وبنفس المكونات التوابل اللي احنا قلناها. ممكن تحط طعم الكباب، طعم الفراخ، طعم الشطة، أطعمة كتيرة انت ممكن تبدليها وتستبدليها بأطعمة تانية. طعم الجبنة، كل حاجة متاحة ان انت تقدري تضيفيها للاندومي التحفة بتاعنا. اندومي البيت، اندومي بنفس وصفة الشركات، طبعا احلى واطعم كتير من اللي انت بتجيبيه من بره. جربيها ان شاء الله الوصفه دي هتعجبكم وتنال اعجابكم، لانها هتوفر عليكي حاجات كتير. هتوفر عليكي اكبر حاجه في الموضوع صحه اولادك وسلامتهم.
اندومي تحفة، جربيه. لو انت ذات نفسك ما بتقرفي بالاندومي اللي بره صدقيني هتاكليه ومش هتبطلي تعمليه. دي الوصفة التانية اللي عملناها بالكركم ونفس التوابل اللي احنا قلناها في اول الفيديو. ادي الاندومي، شكل الاندومي شكله احلى من بره بكتير، طعم خرافة. اتفضلوا معانا كلوا الاندومي بتاع كوكي، وادعوا لكوكي كده دعوة حلوة من القلب وتعليقات جميلة من اللي بنستناها منكم اللي بتفتح النفس. متنسيش اللايك والشير للفيديو علشان ترفعي الفيديو بيه وتوصليه لأكبر عدد من الناس عشان نفيد كل الناس ونضمن سلامة كل الناس وصحتهم. انضف حاجة ان انت تعملي حاجتك بايدك وتعملي احلى حاجة في بيتك بمكونات سهلة، مكونات بسيطة. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، اندومي البيت، اندومي المعمول في البيت، اندومي الشركات والمصانع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.